فاش تحقد تبقى تحقد على العامر، حقد على شي واحد كانت ميمتك مريضه وما عقلش عليك، حقد على شي واحد ان كانت ميمتك مريضه ومشيتي لعنده باش تسلف وتداوي ميمتك وما عقلش عليك، هذاك حقد عليه حياتك كاملة، هذاك حقد عليه حياتك كاملة. حقد على شي واحد حرمك من شي حاجة، حقد ديما الدراري حقدوا على العامر اصاحبي، تبقى تحقدوا على العامر، تبقى تحقدوا على العامر اصاحبي. انا ماشي كنقول لكم انا حقدوا على البلاد ديالكم، راه ما كنقول لكمش حقدوا على البلاد، راه المغرب مزيان، راه البلاد ديالنا مزيانه، البلاد ديالنا قسما بربي لا مزيان، والله ما تلقاو في حاله. ولكن شنو حنا اللي مضيعنا في هذه البلاد؟ الخدمة، ضروري الخدمة. الاخوان ديالي البلاد ديالنا خاصها حاجة واحدة واللي هي مناصب الشغل. مناصب الشغل هي اللي خاص البلاد ديالنا، وما البلاد ديالنا المغرب قسما بربي الى من احسن وارقى الدول العالمية. انا فين تنقول لكم الدول الاوروبية وكيعترفوا بالمغرب، المغرب من احسن وارقى الدول عالميا. انا تنقول لكم شي حاجة vraiment اللي كاينه.